السلام عليكم أيها الشعب السوري. هذه مقالة من جريدة The Times. التاريخ هنا Thursday January 17, 2012. طيب، وعدد الجريدة الرقم تبعها number 70471. طيب، hiding with the Syrian rebels، يعني الاختباء مع الثوار السوريين. هذا رجل صحفي اسمه أنتوني لويد، كان صار له فترة مخبى مع الجيش السوري الحر والثوار في الجبال على حدود تركيا. عم يقول هون هذا bereft of friends and low on luck, even the weather seemed to have abandoned the Syrian revolution along the thin strip of mountain held by rebel fighters beside their country's frontier with Turkey. يعني طبعا هو تعبيره منطقة باردة نحن نعرف، بس هو يرى أنه يقول أن حتى الأصحاب قلة هناك والحظ ضعيف مع الثوار، وحتى الطقس ترك الثورة السورية على الخط الرفيع من الجبل الذي حاوطه المعارضين بجانب الحدود التركية. طيب، النقطة الثانية يذكرها: The winter rain drove down hard on the northern village of Ain al-Bayda, drumming off the bullet-pocked roofs and walls, turning the slopes into a gelatinous smear of mud, so that our final descent to this small bastion of revolutionary hope had to be completed clinging to thin cords linked between the rocks and thunder rolled between the ridge lines. فالمطر يهبط بشدة على شمال قرية عين البيضاء، يقول، والسقف والجدران مليئة بالرصاصات، وتقلب الهضاب إلى سيول وحل وطين. فإذا هذه الجبال والهضاب تتحول إلى سيول وحل وطين. طيب، وهنا يعني يتكلم عن البصل وشوتجن كارتريجز واشياء يعني على الطريق، يعني اكياس صغيره من الطحين، واكياس يعني الطرق التي يهربوا فيها عن طريق الحدود القديمه المعروفه يعني. ثم ينتقل الى هنا نقطه مهمه جدا، يقول ان من ناحيه الطعام، يقول ياسين: meat, we haven't eaten meat for over 4 months now, said Yassin, the commander of 125 strong FSA, يعني Free Syrian Army, FSA unit in a group of houses there. يقول ياسين: اللحم، تسألني عن اللحم، لم نأكل أي لحم منذ أشهر، يعني 4 أشهر، 4 months، لم نأكل لحم منذ أشهر، منذ 4 أشهر لم نأكل لحم. نأكل مرة في اليوم، ونشرب المياه التي نسحبها من الأنابيب. مثل هنا يقول طبعا معكرونة ورز، يقول معكرونة أو رايس. بعدين هون we are drinking water that we draw off the drain pipes، نشرب المي نحن يلي نجمعها من خلال الأنابيب التي في البيوت وفي البنايات. طيب، النقطة اللي بدي أحكي عنها أيضا هي أنه on the east side of the village, a dejected cluster of buildings perched on the mountain slopes. A mortar suddenly exploded, fired from the Syrian army just 500 meters away, its positions, clearly visible despite the driving rain. فمثل ما شايفين mortars وروكتس وكذا دائما بتجي عليهم، وسنايبرز. هنا at one moment sniper's bullet came unnervingly close, cracking chips from the masonry above our heads. طيب، النقطة المهمة هنا اسم هذا الضابط النقيب مصطفى جديد. It wasn't always as bad as this, Yassin added, nodding towards the army positions. But 20 days ago, a new officer took command of the Syrian army there, Captain Mustafa Jadid, an Alawite. Since he came, they have been hitting us every day. فهو يقول هذا انه الوضع صار أسوأ منذ ان جاء هذا النقيب مصطفى جديد. فارجو يعني ان تتولى امره وتروح على بيته وتشوفوا كيف، يعني يا اما عن طريق الانفاق، يا اما عن طريق يعني تحت الارض او فوق الارض، من اي طريقه اوصلوا على بيته هذا المجرم
مصطفى جليل وقبضوا عليه وسلموه لهيئة الأمم المتحدة أو محكمة لاهاي بطريقتكم الخاصة أيها الجيش السوري الحر. طيب وننتقل إلى صفحة 26 العمود الأول. طيب هاي صفحة 26 جريدة تايمز، بعدنا على World News صفحة 26 جريدة تايمز World Syria، بعدنا Tuesday January 17 2012 جريدة The Times. والمقالة بعدها Hiding with starved rebels in their muddy battle for Syria. في النقطة هنا التاسعة اللي حبيت انه تنتبهوا لها، قال though beleaguered the FSA fighters in البيضاء made up of several groups numbering more than 100 fighters have a vital task. Their sliver of territory abutting the Turkish border is a gateway for activists and FSA members entering Syria from Turkey and for the wounded and defectors coming out. ف ضمن الصعوبات يعني الجيش السوري الحر في عين البيضاء انه يعني مكون هنا في هذه المنطقة مش اكثر من 100 مقاتل، ولديهم مهمة خطيرة. يعني هم قريبين من الحدود التركية، ويعني يخرجون الجنود المصابين يعني wounded defectors، بيدخلوا لتركيا وبيخرجوا من سوريا. فهذه نقطة مهمة. يعني شوف ما عندهم لحم ولا عندهم طعام ولا عندهم، يعني يا تجار حلب ويا تجار دمشق، مو عيب عليكم. يعني التاريخ كم سوف يتكلم عنكم يا أيها التجار وأصحاب المصانع في حلب ودمشق. يعني ثورة صار لها 11 شهر وانتم قاعدين عم تخبوا مصرياتكم. ما بتعرفوا انه فرض عين عليكم انكم تساعدوا هؤلاء الثوار الذين يحاربون إيران ويحاربون الروس الذين يحتلون سوريا. وهذا الصرصور بشار الأسد هو عميل لهم يسلمهم سوريا. سوريا محتلة. فرض عين عليكم أنكم تساعدوا الشعب السوري وتساعدوا هذه الثورة وتساعدوا إخراج المحتل الروسي والإيراني، مثل الصلاة ومثل الزكاة. افتحوا كتب الفقه تبع أبي حنيفة والشافعي وأحمد بن حنبل وإمام مالك واقرأوا كيف تتحول إذا دخل عدو بلاد المسلمين، تصبح فرض عين الدفاع عنها. والآن هذا العدو دخل، الإيرانيين والروس يحتلون المطارات ويقتلون الأخضر واليابس، وسوف يعتدون على لبنان ويعتدون على تركيا وعلى إيران وعلى العراق وعلى الأردن يعني وعلى كل الآخرين. وبالماضي هم أكثر ناس قتلوا في الفلسطينيين، فهم دول عملاء ومجرمين. فأرجو أن تتفقهوا وتفتحوا كتب الفقه وتقرأوا في باب أن إذا دخل العدو بلاد المسلمين كيف يصبح الوضع يعني فرض عين على الرجل والمرأة والطفل. يعني لا يحتاج واحد أن يستأذن الذي دينه فلوس، ولا الزوجة تحتاج أن تستأذن زوجها لتقوم بهذه الواجبات. فالمال يقدم وكل يبذل قصار جهده. وأيضا الجيران في لبنان وتركيا والأردن والعراق يصبح فرض عين عليهم إذا لا يستطيع الشعب السوري أن يقوم بواجبه. وثم تكبر الدائرة، يصبح فرض عين على الدول المجاورة أكثر، السعودية إيران والمسلمين في مصر والمسلمين في تونس وليبيا تكبر. كلما عجز الشعب السوري عن إنقاذ نفسه من هذا الاحتلال الإيراني وهذا الاحتلال المجرم الروسي لبلاد الشام. فيعني يجب أن تتفقهوا من الناحية الشرعية. طيب نكمل الآن. Defections from the Syrian army remain slow. Yassin said that the last group to come through his position, a colonel and 7 soldiers, arrived 13 days before, and he receives only 3 or 4 wounded a week. يعني مثل ما شايفين يعني ما زال تخلي الجنود عن الجيش السوري الرسمي تبع بشار الأسد بطيء. يعني عشرات لهذه المنطقة تبعيته فقط يعني هو يتكلم. يعني يقول أن آخر مجموعة وصلت يعني هي عبارة عن عقيد و13 جندي، وكل أسبوع هذه 13 جندي، وكل أسبوع يأتي تقريبا بعض الجرحى مثل
الأسبوع الماضي جاء 4 من الجرحى في الأسبوع يصله. يعني مشكلة كبيرة، الناس تسير جبال ووديان مساكين حتى تهرب وتصل إلى المنطقة. طيب هاي صور بعض الثوار والجيش السوري الحر، لحتى نورجيكم إياها بالجارديان بالتايمز. هاي نفس التاريخ بعدنا، حتى ما حدا يقول إنه نزور معلومات وكذا، بعد نفس التاريخ Tuesday January 17 2012 التايمز. طيب هاي صورهم. طيب نكمل. It gets difficult to move anywhere inside Syria once you get more than a few hundred meters from our position, he said. اسمعوا. A journey that took 2 hours on foot a few months ago now takes all night, whichever direction you move. المشوار اللي كان ياخذ ساعتين على الحدود لقطع الحدود يعني أو الوصول إليهم عين البيضاء، كان ياخذ ساعتين معهم بالليل أو بالنهار، الآن ياخذ كل الليل ليقطع هذه المسافة. فعم يضيقوا عليهم كثير يعني الجنود المجرمين تبعول الفرقة الرابعة وجنود بشار الأسد المجرم والإيرانيين والروس الآن يعني يضغطون بقوة. ولكن الحمد لله نحن عندنا هنا يعني على الجزيرة في الجزيرة نت يقول الجيش ينسحب. في هذه الأثناء قال ضابط سوري من شقف الزبداني إن قوات النظام انسحبت من مدينة الزبداني يعني تحت ما وصفها بضربات الجيش الحر التي أوقعت خسائر عسكرية وقتلت 100 من الشبيحة. يعني 100 من الشبيحة قتلوا، شايف كيف؟ وقال الملازم أول محمود الرئيس للجزيرة إن عناصر الجيش الحر يستخدمون عبوات بدائية ويدوية الصنع في مهاجمة آليات جيش النظام التي تقصف المدنيين. الآن إن شاء الله مقال أخرى أتكلم عنها إن شاء الله اليوم، بس حبيت يعني على السريع أنه في أماكن أخرى مثل بالزبداني ودمشق وريف دمشق يعني معارك كانت 5 أيام الماضية كانت جدا قوية. خسر الفرقة الرابع 4 دبابات، وخسروا أيضا 8 آليات، وتقريبا 100 قتيل من أحداث الخاصة أو الفرقة الرابعة الخاصة تبع ماهر الأسد، وهذه جابها قريب من منطقة بيته لأنه بيته قريب من الزبداني على طريق السجن العسكري، يعني تقريبا 3 كيلومترات أو 5 كيلومترات بيت ماهر الأسد هو ومحسن بلال ومجموعة من الفرقة الرابعة بيوتهم قرب الجيش عفوا السجن العسكري على طريق الزبداني. فلذلك هم خافوا وبعثوا آصف شوكت لحتى يعمل هدنة، لأنه خافوا أنه الجيش السوري الحر البطل أن يصل إلى بيت ماهر الأسد ومحسن بلال وغيرهم من الفرقة الرابعة. وهم تكبدوا خسائر كبيرة في الزبداني، وبارك الله بالجيش السوري الحر في الزبداني لأنهم وحوش وشجعان وأسود على ماهر الأسد. لسه كل يوم بيقولنا بدي ألبس البدلة، انزال على الشام ونزال على حما ونزال على حمص، شوف كيف حتاكل أكبر قتلة. لسه كل يومين بتقول بدي ألبس البدلة، عمل لك نزلة وشوف كيف حتاكل أكبر قتلة. طيب نكمل هنا يقول بالمقالة في الجريدة if the international community could enforce some sort of buffer zone here for us the picture might change even if it was only 5 kilometers or 3 miles يعني deep. Give us that and we may be able to free our country. Without it we will fight and win or fight and die. عمون يعطونا 5 كيلومترات منطقة معزولة أو safe haven يعني هنا يعني في شمال سوريا منطقة حلب ومنطقة عين البيضاء يعني 5 كيلومترات على الحدود، فيستطيعوا يعني منها ينطلقوا ويحرروا سوريا. هي يقول أعطونا 5 كيلومترات أيها الشعب العالمي وأمم المتحدة وغيرهم وشوفوا كيف نستطيع نحن نحرر سوريا. هذا كلام الجيش السوري الحر. طيب هلا نحن بدي أنهي هلا في نقطة مهمة جدا حقيقة، أن في واحد سوري طبعا هو يقول هنا the FSA claims to have between 15,000 and 20,000 men under arms inside Syria. Numbers aren't the problem. Yassin said it is how to arm them and give them ammunition that is the issue. فما مهم انه عدد المقاتلين عندهم، يعني هم ممكن يجيبوا مقاتلين ل 100,000 200,000 الشعب السوري معاهم بقاتل، بس المشكلة انه كيف تجيب سلاح وكيف تجيب مساعدات وكيف تجيب طعام وكيف تجيب أدوية. ولذلك نحن قلنا يا جماعة الأنفاق يا تجار حلب ويا تجار دمشق ساعدوا في الأنفاق
ويا تجار لبنان وتجار تركيا والأردن، أمنوا أنفاق عن طريق دير الزور والأردن ولبنان، ودخلوا المعونات وكل ما يحتاج له الجيش السوري الحر وكل ما يحتاج له الشعب السوري. ارحموهم ولا تخذلوهم. يوم القيامة إذا اشتكوا عليكم أمام الله ماذا سوف يكون جوابكم؟ تذكروا أن هذه فرض عين على كثير منكم أن تقوموا بهذه المساعدات. اسألوا العلماء. طيب، يقول هنا أنه في واحد ليبي زار المنطقة من الثوار الليبيين، جاء وزار هذه الأخوة. I had a Libyan rebel come and visit me here 2 months ago. Yasin said, as the hard rain poured down and gunfire echoed across Al-Baida, he thought he wanted to join us but left after a half day and 1 night. He told me it would take another 5 years before our revolution could look like Libya's. عمل له هذا اللي اجى يساعده الليبي الثائر، ما قدر يقعد بالمناطق الوعر اكثر من يوم ونص. فشوف قديش ما شاء الله عليهم الثوار السوريين، يعني صاروا 10 اشهر في الجبال والوديان يعني يدافعون، ولولا هذا الدفع لكان كثر الفساد في سوريا وكثر القتل، ولكن يخوفون الجيش السوري المجرم الأسدي. طيب، فيقول هنا أن سوف يعني تحتاج إلى 5 سنوات حتى تصلوا إلى مستوى الثورة التي كانت في ليبيا. يعني على الوضع الحالي الذي أنتم فيه وعلى المساعدات القليلة التي تأتيكم من الشعب السوري ومن التجار السوريين الذين يخذلون الثورة ومن أصحاب الأموال السوريين في الخارج وفي الداخل ومن الدعم القليل الذي يأتي من المجلس الوطني، سوف تستمر هذه الثورة لمدة 5 سنوات لكي تصل إلى مستوى بداية الثورة في ليبيا. هذه نقطة شوفوها بالتايمز، هاي صفحة 27 صفحة 27. هذا كلام رجل ليبي راح ثائر كان عايش بليبيا ويقاتل في ليبيا ثم ذهب إلى سوريا ليدرس الوضع وقال لياسين هذا كلام. مو عيب على الشعب السوري والشعوب المجاورة أن تخذل سوريا والشعب والثورة السورية التي سوف تنظف المنطقة من الفساد. أنه الوضع جدا رديء، بدأ بعد 5 سنين حتى تصل إلى مستوى الثورة الليبية. يا حيف على رجال، يا حيف على رجال. يعني نطلب نحن مساعدة من النساء، والنساء يحملوا السلاح يا أهل دمشق وحلب، لأنه أنتم أيها الشباب في حلب وفي دمشق مشغولين في طبعا ما بيحكي على ريف حلب وريف دمشق، يعني بارك الله فيهم، وحدومة والميدان وحرستا وكل المناطق، وفي حلب وريف حلب المناطق اللي ثارت. بس أقول أنا على قلب العاصمة السورية وقلب العاصمة الحلبية، هذه 6 ملايين كل واحدة فيها. متى تهبوا، متى تنهضوا وتساعدوا؟ بتكون 5 سنوات تضل وضع سوريا الآن حتى نصل إلى مستوى الليبيين. يا عيب الشوم، لسه نحن ما وصلنا إلى يعني 1 بالألف من مستوى الليبيين الشجعان ومستوى الليبيين الكرماء. باعوا الرخيص والكثير الليبيين ليساعدوا شعبهم. فهبوا يا أهل النخوة في حلب، وهبوا يا أهل النخوة في دمشق، واقبضوا على المجرم ماهر واذهبوا إلى بيته، وكل ضباط المخابرات الكبار كلهم 73 شخص، 73 6 ملايين في حلب و6 ملايين في دمشق، ما يستطيعوا يقبضوا على 73 ضابط. لو مشيتوا سيرا على الأقدام لكنتوا كسرتوهم وكسرتوا بيوتهم. عيب عليكم. هاي الليبيا عم يقول إنه إحنا بدنا 5 سنوات لنوصل الثورة الليبية. شو بدي أحكي بعد أكثر من هيك؟ يلا بكفي، اللبيب من الإشارة يفهمه. يلا السلام عليكم. بس على كل حال إن شاء الله يعني أهلنا في الزبداني وفي الميدان وفي دوما مسيطرين على مناطق كثيرة ويستطيعون أن يفعلوا الأكثر والأكثر. وبارك الله فيكم أيها الثوار السوريون، والسلام عليكم ورحمة الله.